أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضبطات وض رازير بارب وضرب لم بالله حبش ميمهم لهم ميم صاد بالصام ماسا لم توزبر الفدان ما سالا الزبصوات أص حق زبرها أصحاب بعد باللمبل أصحاب القوز براقر يا زبريا قرية تعزيتي قرياتي الزيزا إز جيم زبر لما جاء إز جاء أمزا زبرا إز جاء هذا بلم هل من بشرا مر سين زبسا مرسا لم بشوالو مرسالو نون زبنا مرسلون إذ جاء المرسلون. If we stop an ayat, we will read إذ جاء المرسلون. Aliziza is Alizabara are is are sin zabalam sal arsal nun zabarali madna أرسلنا الجري لم زبريا لي إلي هذه إليه مبثامس إليه مس نون زبريا ني نون زرني نيني إليه مثنين